كريستيانو. ايه كريستيانو، يعني مين راح يكون؟ ميسي؟ ميسي صديقك، ميسي اللي انت وياه احتليتوا كرة القدم لأكثر من 20 سنة. أنا آسف يا جماعة اني طلعت لكم بنص المقطع، بس شوفوا يا جماعة اليوم عندنا تحدي انه نوصل هذا المقطع ل 10000 متابع جديد، لأنه ما باقي لنا شيء لنوصل 600000. فإذا مالك متابعني تابعني، وإذا متابعني share المقطع لصديقك خليه يتابعني مشان نوصل 600000 متابع. وهلا كفي المقطع. صح والله صح. وكمان انا متذكر انه اخر مرة شفتك فيها كانت تقريبا من 5 سنين، وبتعرف انه انا الي اكثر من 5 سنين عم دور عليك. شو؟ 5 سنين وانت عم تدور علي؟ طيب ليش ما بعثت لي رسالة على انستغرام؟ انستغرام؟ ايه والله شلون ما خطر على بالي. بتعرف يا رونالدو انا صاير كثير عم بنسى يعني بعد الاعتزال، بس كان ببالي سؤال بدي اسالك اياه. شو كان السؤال؟ شو كان؟ ايه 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 حاليا انت شو عم بتساوي يعني بعد ما اعتزلت كرة القدم؟ ليش مين قال لك اني اعتزلت كرة القدم؟ انا لساتني عم بلعب كرة قدم. تلعب كرة القدم؟ قصدك تقول مدرب كرة قدم. ماشي انا فهمت عليك يعني، بس مين عم تدرب حاليا؟ مانشستر يونايتد ولا ريال مدريد؟ انا ماني مدرب، انا لاعب. انا خليني احكي لك القصه، انا من 3 سنين رجعت على ريال مدريد، وانا حاليا عم بلعب بريال مدريد كلاعب، وانا هداف الدوري الاسباني وهداف دوري الابطال، ونحن حاليا واصلين لنهائي دوري ابطال اوروبا، فلا تنسى تحضر المباراه النهائيه. ها الله يخرب بيتك. ولك انت شو؟ شو انا؟ شو انا؟ كريستيانو رونالدو. سي. بسم الله الرحمن الرحيم. ولك كاميرا wow، كاميرا wow.